Guys، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم فيديو عن رسم. طبعا اذا تردون سلسلة اطلبوا مني وانا اسوي. طبعا اسفة على الصوت اذا كان يعني مو واضح، فاعذروني. So اول شي راح اسوي لون البشرة، راح اسوي هيجي، اسوي طبعا أحس شوية غامق بس عادي، يلا راح أحاول أخففه. لا، راح أمسحه، حسوي هيجي، أنا هيك هاي الدرجة. يلا خلينا نرسم. طبعا هم نفس الشي، شوية غامق البشرة بس يلا عادي، شو نسوي؟ وشكرا على 37 مشترك، أتمنى تزيدون، وإذا أنت مو مشترك اشترك، هي ضغطة زر بس تضغطها وبس، اشترك على مود نوصل 100 مشترك أو على الأقل بس 50. كملت الوجه، راح أسوي تيشيرت هيك، ولا على اللون، ولا على اللون، لا wow wow wow، عن جد يخبل، عن جد خبل خبل خبل. فلا تستغربون إذا تلقوني عن جد أحكي أنا غير دولة، مثلا سوريا ولا هيك، عادي لا تستغربون. أحس هيجي لون شعر أخليه بني كلش، بني بني، أها هيجي. لحظة، شنو رأيكم درجات اللون؟ أنا بس البشرة أحس مخربة على كل شي، بس يلا يلا. أحس الجو غمقته، راح أكبر هيك هيجي، كملت. هسه راح أسوي لون الحواجب. أول شي بدنا نسوي بني على وجههم. إبداع إبداع إبداع، يمكن إبداع ما تكفي. هسه خلينا نسوي على أصغر شي، نغمقها شوي ما تطلع نفس اللون. هذا نخليه هيك، راح أغمق هذا هنا هيك. شوية راح أكبر هيجي، خلي الألوان. هسه اللون راح أبدأ على البشرة حرفيا. لونها يدخل الفاتحة. البشرة هسه شوية صارت أحسن، أحس اقتنعت بها البشرة. So بس لا تنسون like، share، subscribe. نسيت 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 فوق العين. اسفة، اعذروني، اسفة اسفة، والله اسفة، نسيت العين. صغر صغر صغر. ان شاء الله راح انشر من اول جديد، وان شاء الله ما راح اسحب. وبس، bye. لا تنسون share، like و share، subscribe. وبس، bye.